صحة فطوركم، إن شاء الله تكونوا بخير. بعد الصلاة والسلام على رسول الله. حبيباتي اليوم جبت لكم وصفة تشارك المسكر اللي كنتوا طلبتوه مني. الشكل تاعو العادي تاع زمان اللي ما نبدلوش كامل، يجي مقبب وعالي، ما يجيش bon. كاين عدة اشكال، تقدروا ديروه هلال، تقدروا ديروه كيما حبيتو، mais هذا الشكل انا ما نستغناش عليه، نحبه بزاف والمشتركات تاوعي ولا الزبونات تاوعي يحبوه. نقول لكم حبيبات قلبي دوك نقسم لكم الحبة باش تشوفوا القوام وتشوفوا التحسال تاع العقدة. نقول لكم جربوه، مش راح عفوا مش راح تندموا على الوصفة. اللي دخلت معايا جديدة نقول لك حبيبتي مرحبا بك، شرفتيني. ما تنسايش الضغط على زر الاشتراك وتفعيل الجرس كي يصلك كل جديد. شوفوا ما شاء الله البنات، ما حبيتش ن appuyer parce que يتفتت كامل. هنا الصورة تشرح كيما نقولوا تبين لكم. شوفوا العقدة ما شاء الله تبقى معسله مده طويلة، on dirait مقروط اللوز كيما راكم تشوفوا معايا. ريحه القارص يتنفنف والمزهر ما شاء الله. شوفوا البنات راح يبقى لكم مده طويلة هكذا. نقول لكم شهيتكم في الجنة. هاي نبداو على بركة الله. هنا البنات راح نكيلو بهذا ال bol. اول حاجة عندي شوية تاع la vanille، راح ندير bol تاع سمن يكون ذايب، وراح نزيد نص bol نفس الوصفة اللي خدمنا بها العرايش والكعكات. راح نزيد الحليب والمزهر حتى نكملو الكيله، عفوا حنزيد الحليب حتى نكمل الكيله. وراح ندير الصفار تاع حبه بيض. هنا كي تكبروا الكيله ديروا زوج صفار تاع حبات بيض. والبنات راح نخلط كامل هذو المقادير، نخلطوهم مليح. من بعد راح ندير فنجان صغير تاع مزهر، فنجان تاع لاتاي صغير، ماشي الفنجان الكبير، الصغير. ونخلط كامل المواد. من بعد راح نبدا ندير في الفرينة غير بالعقل، بالكو تفوتكم، ديروا غير بالعقل ولايمو كيما راكم تشوفوا معايا. راح نبدا ندير غير بالعقل الفرينة واللايم حتى نتحصل على عجينه تكون طرية كيما دوك تشوفوا معايا. نزيد لها غير شوية، نحطها في ال plan de travail باش نتحكم فيها، ما تعجنوش لايمو برك. هنا كي راني مزربه الفيديو اللي هو يبان لكم هكذا، sinon لايموها برك. هنا شتا بلي مازالها خصتني شوية، ندخل لها هذيك الفرينة. هنا l'astuce تاع la pâte لازم تريح لنا. كي نوزنوها، انا وزنتها 35 حتى 37 غرام، ونخلوها ت reposer. هنا بالنسبة للوز، لوز ولا كاوكاو بنفس الطريقة، 3 كيلات كيما راكم تشوفوا ما شاء الله. هذا اللوز ابيض كيما راكم تشوفوا فيه. وراح ندير كيلة تاع السكر، نقصوا منها un doigt، و bien sûr la vanille و zeste citron. راح ندير شوية تاع مزهر في السكر ونكمل نطمو بالبيض. حتى تحصلوا على عجينه تكون طرية ومتماسكه كما دوك تشوفوا معايا. نليموها. هنا ابويو مليح باش هذاك السكر يذوب. شغل تدلكوه هذوك الحبات تاع السكر كامل يذوبوا وتجينا العقدة كيما شفتوا معايا، ما تخلوها تبات ما والو. l'astuce كامل كي تكونوا تعركوا فيه وتذوبوا له السكر تاعو وديروا له هذاك شوية تاع المزهر في السكر، يساعد باش يذوب لكم بالخف، même البيض كي يتشمخ به. هذه هي العقدة، نوزنوها 20 غرام، هنا وزنت 35 حتى 37، العقدة من 20 حتى 25 كيما تحبوا نتوما، واللي يحب حبه كبيرة normal يزيد يكبر كيما حب. حنوريكم الطريقة تاع تشكيل تشاراك المسكر، هذه la forme تاع زمان، واللي يحب يديرها كيما راهم يديروها هلال يجي كبير بزاف وهابط، انا ما نحبوش، نحبو عالي كيما شفتوه معايا. ونبدا نعلي في الحبة، نثقبوها البنات باش الشكل تاعها ما يفسدليش في الفوق. على هذا الشكل شوفوا شحال عالي ما شاء الله، même la pâte كي تريح تولي تهبل. نواصل نكمل كامل الكمية اللي عندي، حنزيد لكم حبه. سمحولي على الصوت. نغلقوها مليح باش العقدة ما تحرقش وما تخرجش. راكم تشوفوا كيف راني نقبب فيه، ومن بعد نحط هذه قدام هذه، ما تخلوش l'espace باش عفوا l'espace ما ينفتح لكمش في ال four. هذيك صغيرة كنت درتها مع الاول سيتها برك كيما راكم تشوفوا لصقوا. انا خليت شوية l'espace كيما راكم تشوفوا بين هذوك زوج حبات نحلولي. هنا بعد ما طابوا على درجه 180، شوفوا ما شاء الله كيفاش طابوا تفخفخوا. هنا نخليهم يباتوا باش ما يطلقوليش ليدام تاعهم، شربوه مليح، ومن بعد راح نسكروه عادي. يعني ما كاش مرأة جزائرية ما تعرفش تطلي ولا تسكر، غير الجدد ولا المبتدئات هذوك دايما نقول لكم تبعوا معايا. عندكم شوية هنا مزهر، مغرفه صغيرة تاع فرينه نديروها باش ما يلصق لنا سكر glacé. وهذا الهانه ما شاء الله الا مطليه ولا متسكر يجي روعه. نشمخ الحبة ومن بعد نقطرها في الكسكاس ونشفها في ال papier، ومن بعد نحطوها هكذا كما راكم تشوفوا ونغطوا عليها السكر glacé كيما راكم تشوفوا معايا. نغطوها مليح، نابويو مليح على السكر، نخلوه واحد 5 minutes ونولو نسكروه. هنا كيما راكم تشوفوا نسكروه البنات très bien. انا سكرته وحده كيما نقولوا خطره برك، سكرته خطره وانتوما كيما حبيتو تحبوا la deuxième. انا سكرتها بالطبع، يعني حبه حكمتها سكرتها مليح، ومن بعد زدت فوقها غير sucre glace بالصفايه. نحو كامل السكر الزايد كيما شفتوا معايا، ما لازمش يكون فيه السكر بال glacé بزاف. ومن بعد غير بالصفايه من الفوق. نواصل نكمل كامل كيفية عفوا الكمية راحت لي الهضرة، هم الصوت ما كاينش زدت راحت لي الهضرة. نكمل البنات نسكر كامل الكمية كيما شفتوا، ومن بعد كيما قلت لكم نزيد لها بالصفايه كيما دوك تشوفوا معايا. ننفضوها مليح ونديروا لها من الفوق هكذا. نقول لكم ان شاء الله تكونوا استفدتوا من الوصفة، جربوها حبيباتي، ما تبخلوش عليا ب les j'aime، ب les commentaires شابين تاعكم. وفي الاخير نقول لكم دمتم في رعاية الله وحفظه. سلام، صحة سحوركم.